لاعب إنبي بيكشف كواليس فشل انتقاله إلى القلعة البيضاء. اللاعب أحمد أمين أوفا لاعب ومهاجم نادي إنبي أكد خلال تصريحاته الأخيرة أنه بالفعل تلقى اتصالات من جانب مسؤولي الزمالك للانضمام إلى صفوف القلعة البيضاء بداية من الموسم الحالي، وأكد أن إيقاف القيد في الزمالك منع هذا الأمر إلى جانب إيقاف القيد في إنبي، فالفريق كان يحتاج إلى خدماته وكان من الصعب الرحيل بحسب تصريحات اللاعب. واستكمل اللاعب تصريحاته قائلا: عدة عروض تلقيتها أيضا من أندية أخرى، لكن إنبي يحتاجني في هذا الموسم بسبب إيقاف القيد والذي يعاني منه الفريق حاليا، وفي كل الأحوال أنا سعيد بتواجدي في صفوف الفريق البترولي. عقدي ما زال متبقي فيه موسمين مع إنبي، وأتمنى أن يستفيد النادي ماليا من وراء بيعي في المستقبل، والأمر في النهاية في يد إدارة إنبي. الحديث مع الزمالك كان لو تم فتح القيد سيتم التعاقد معي، ولكن للأسف الأمر لم يتم لأن الزمالك لم يستطع حل أزمة إيقاف القيد وتعطلت الأمور.